الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. ജമാഅത്തുൽ മആരിഫിന്റെ സാഹിത്യ കലാവേദിയുടെ പ്രഥമ സംഗമത്തെ ബഹുമാന്യനായ അനുസരിച്ച് ഔപചാരികമായ ഉദ്ഘാടനം നിർവഹിച്ചിരിക്കുകയാണ്. പലപ്പെട്ട സമയങ്ങൾ മാറ്റിവെച്ച് സഹോദരങ്ങൾക്ക് ഹൃദയത്തിൻ്റെ ഭാഷയിൽ അറിയിക്കുകയാണ്. അടുത്തത് നമ്മുടെ ബഹുമാന്യനായ ഉസ്താദുമാരുടെ ആശംസാ പ്രഭാഷണങ്ങളാണ് ഇവിടെ നടക്കാൻ പോകുന്നത്. ആദ്യമായി الأستاذ الجليل سيد شعيب الحسيني الندوي حفظه الله ورعاه لخطبة التهنئة من حفلتنا الافتتاحية، فليتفضل مشكورا. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله تعالى وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج. صدق الله العظيم. سعادة أساتذة هذه الدار، الطلاب الأعزة الأحبة في الله، تفتتحون اليوم بالبرامج الثقافية وتحتفلون باليوم للحفلات الأسبوعية والشهرية الثقافية العلمية. أهنئكم وأبرككم وأبارك لكم وأشكركم على عقد هذا البرنامج، وأدعو الله سبحانه وتعالى النجاح الباهر والكمال المنفور والتمام الحنيف لكم طوال السنة الدراسية. فتح الله عليكم أبواب العلم والخير وجمع لكم علم الدنيا وعلم الآخرة، بلغكم إلى ما بلغ إليه أبطال الأمة أمجاد السلف، وجعلكم ممن يقدمون للإسلام خدمات جليلة ويبنون للدين صرحا عظيما ويخدمون الإسلام بما عندهم من غال ونفيس من ممتلكات ومقتدرات. أدعو الله سبحانه وتعالى من أعماق قلبي هذا الدعاء. أيها الطلاب الأعزاء، في هذه المناسبة السنوية المهمة لا أريد أن أتكلم كلاما تقليديا أو أخاطبكم خطابا رسميا. أنا أريد أن أتكلم بهذه المناسبة حول مهام الأمور، حول دقائق الأشياء، حول ما يتعلق بكم وبمستقبلكم. دعوني أصرح لكم بما في قلبي بدون أي مجاملة وبدون أي إخفاء أو نقص. دعوني أن أخاطبكم من القلب إلى القلب، دعوني أن أخاطبكم حسب ما يفتح الله عليه قلبي. دعوني أقول لكم ما أقول حسب ما تعلمت طوال السنوات الماضية الطويلة وحسب تجربتي البسيطة
أيها الطلاب الأعزاء، إن الاجتهاد سبب أصيل للنجاح. إن الجهاد المستمر دافع قوي إلى الكمال. إن الاستمرار الدائم سبيل إلى الفلاح. إن مواصلة السير على الدرب طريق إلى المرام. إن العزيمة ثم المصابرة ثم الاستقامة والاجتهاد أسباب وعوامل ودوافع إلى النجاح والكمال. أيها الطلاب الأعزاء، إن أهم الشيء ينوط بكم وبدربكم هذا وبسبيلكم ذلك إنما هو الشرف الزائد بالعلم. إن ذلك الشيء الأصيل الأساسي إنما هو نهامتك الشديدة للعلم وموارد العلم وآلات العلم وأسباب العلم ومكامن العلم. كلما زدت نهامة زدت علما، كلما زدت عطشا زدت رويا، كلما زدت لهفة زدت طمأنينة، كلما زدت ارتيابا فيما يحط بك زدت يقينا وإذعانا، كلما زدت اجتهادا زدت استقامة، كلما زدت مواصلة السير وكلما زدت في اجتهاداتك وفي سعيك زدت على حسب ذلك في نجاحك، في بناء مستقبلك، في تكوين شخصيتك، في اختيار عوامل نجاحك. هذا هو الأساس. فإن من تجافى عن الاجتهاد والمثابرة ومواصلة السير فإنه لا يصل إلى المرام والمقصود. فواصل سيرك وإن جرت العراقيل، عليك أن تهدم عراقيل دربك بعزيمتك الوشيكة، عليك أن تعبر جسر حياتك باستقامتك عليها، وعليك أن تعبر هذا السبيل بكل قوة وصمود واجتهاد. ثم أيها الطلاب، أيها الأعزة الأحبة في القلوب، أحبكم في الله وأنا أخاطبكم بلسان الحب. هذا القول الذي أقوله اليوم لا أقوله سوء ظن بكم بل حبا بكم، نظرا إلى مستقبلكم، رجاء في نجاحكم. الاستغناء عن العلم وموارد العلم سبب فشل، هذا مكتوب، اكتبوه في سجلكم ولا تنسوه أبدا. وهذا ما يثبته التاريخ ويشهد له العالم الإنساني أجمع طوال تاريخه المديد. الاستغناء عن العلم، الاستغناء عن موارد العلم، الاستغناء عن الأساتذة، الاستغناء عما ينفعكم إنما هو سبب فشل ينتج إلى الفشل بلا خلاف. أيها الطلاب، الاستغناء عن شيء يدل على عدم رغبة فيه، وعدم الرغبة في شيء لا يحصل به شيء. وهذا من قاعدة القانون البشري الكوني من الله. أبسط الأشياء وأكثر الأمور لا يبلغ إليه إلا بالرغبة. إذا أنت ترغب في الطعام تأكل، إذا أنت ترغب في الملبس تلبس، إذا أنت ترغب في النوم تنام، إذا أنت ترغب في شيء تصل إليه، لأن قلبك يوافق رغبتك، وإذا وافق القلب رغبتك صار جسمك تابعا له. ثم أيها الطالب، إذا كان قلبك غير منوط بالعلم، وإذا كان ذهنك غير مرتبط بالثقافة الإسلامية وبالتعليم الديني، وإذا كانت حياتك غير متعلقة بما أنت تدرسه وتتعلمه، فاعلم أحلف بالله العظيم واعلم
أنك قد حفرت لك حفرة هلاك وحفرت لك حفرة دمار، والعياذ بالله من ذلك. الاستغناء عن العلم جالب للفشل الدنيوي وللفشل الأخروي. الاستغناء عن الأساتذة جالب لا محالة للخسران الدنيوي والخسران الأخروي. الاستغناء عن آلات العلم جالب للحرمان العلمي. فمن أحب العلم أحب موارد العلم، أحب آلات العلم، أحب أسباب العلم، أحب ما يوصله إلى العلم. هو محب العلم. يا طالب العلم كن محب العلم، لأنك طالب العلم، وطالب العلم لا يعد طالب العلم إلا إذا كانت فيه نهمة للعلم، رغبة للعلم، وإصرار على هذا السبيل، ومحبة بكل ما يتعلق به. فإن من أهم الأشياء الذي أنبهكم عليه إنما هو خطورة أو مخاطر الاستغناء عن العلم وما ينفعكم في هذا الدرب. أنا أعرف شخصيا أولئك الرجال الذين لم يكونوا علماء بارزين إبان تعلمهم العلم الديني، ولم يكونوا ممتازين في الدراسة، لكنهم كانوا يحبون العلم حبا شديدا، يحبون العلماء، يحبون أساتذتهم، ويأخذون كل ما عندهم لأساتذتهم ولموارد العلم، فإنهم صاروا ممن سجل التاريخ اسمهم. على سبيل المثال، زاركم في السنة الماضية أستاذنا العزيز الحبيب الشيخ مولانا محمد زكريا حفظه الله ورعاه. هو يحكي لنا أثناء تدريسي حينما كنت أدرس في ديوبند، فكان عندي صحيح البخاري وصحيح مسلم. أنا أدرس في دورة في السنة الأخيرة النهائية، أدرس هذه الكتب العلمية، وأنا لا أقول لكم كاذبا. هو يقول لا أقول لكم كاذبا، ربما تفيض عيناي حبا لهذا الكتاب، أشمه، أقبله، أجعله وألصقه في صدري، وأظن هذه سنة أخيرة آخر عهدي بهذا الكتاب، لعلي لا أوفق لفتحه مرة ثانية. أنا أدرس، وهذا من فضل الله علي أنه بلغني إلى أن أدرس هذه الكتب العظيمة، ومتى أوفق لفتح هذه الكتب بعد الدراسة؟ الله بلغه إلى أنه يدرس صحيح البخاري في أكبر جامعة هندية، من أكبر الجوامع. كيف بلغ إلى هذا؟ هل بلغ بعلمه فقط؟ هل بلغ باجتهاده على العلوم فقط؟ بلغ بحبه بالعلم، بلغ بحبه بأساتذته، بلغ بفدائه في هذا السبيل. فيا أيها الطالب العزيز الحبيب، نجاحك حليف لك بقدر الله إذا كان فيك اجتهاد وإذا كان فيك حب. فالاستغناء عن العلم وأساتذتك مهلكة لا ترتكبها أبدا في حياتك. إذا استغنيت عن العلم استغنيت عن مهام حياتك، استغنيت عن مستقبل، استغنيت عن نجاحك، استغنيت عن فوزك، استغنيت عن بناء شخصيتك، كأنك نسيت نفسك وفقدت حياتك. أنت فاقد الحياة إذا أنت لم تعلم ولم تعرف خطورة ما أنت فيه. فيا أيها الطلاب الأعزاء، هذه النشاطات الثقافية وهذه البرامج العلمية لم تكن إلا لتأهيلكم بمؤهلات وصلاحيات ومواهب وقدرات كافية لائقة. فإذا أخذتموها حق الأخذ وجعلتموها نصب أعينكم فالفلاح والنجاح حليفان لكم. وأنا أقول لك
ولا أدعي شيئا كبيرا في حياتي، لكن أقول بكل صراحة: أنا أحببت أساتذتي حبا كثيرا، أنا أحببت أساتذتي حبا كثيرا، وبالله ثم بالله ثم تالله ووالله ما حصلت شيئا إلا بدعاء أساتذتي. لم يكن عندي شيء، والله لم يكن عندي شيء، ولن أصل إلى شيء إلا بدعاء أساتذتي. أنا أعلم كم أحب أساتذتي وكم حصلت على دعوات أساتذتي، وهذا هو أساس نجاحي. أنا لم أنجح إلى كثير، لكن ما نجحت إليه حتى أنا صرت لائقا للقيام أمامكم وتخاطبكم والتكلم معكم. لم يكن هذا بصلاحيتي بالله ثم بالله، لم يكن في هذه القدرة، إنما ذلك كله نتيجة لدعوات أبوي ثم لأساتذتي. فاغتنموه يا أيها الطلاب، فاغتنموه يا أيها الطلاب. لماذا الاستغناء عن العلم؟ لماذا الاستغناء عن الأساتذة؟ لماذا الاستغناء عن الكتب؟ لماذا الاستغناء عن المكتبة؟ هذا في الحقيقة أيها الطلاب إنما هو خسران كبير وحرمان شديد وخسارة فادحة. فالنجاة في الطلب، النجاة في الاجتهاد، النجاة في حب العلم، النجاة في احترام الأساتذة. خذها دليلة خالدة، وبالله التوفيق. أكتفي بهذا القدر اليسير، وآخر دعوانا الحمد لله.